لأول مرة رح اشيل معي هاي الشنطة، بصراحة لونها بيعقد، صار لي زمان ما لبست انا هاي التنورة. شايفين؟ هي بس بدي انا اشيل من هدول من قلبها لانه بعد جديدة وما استخدمتها انا. هذا بالورقة كمان. شوفوا رح احط شوية اشياء لازمتني. okay ما بتخيل قديش حبيت التليفون الجديد، يعني لو ما شفت التليفون بايد ريتشو وعجبني التصوير تبعه ما كنت رح ارغب، لانه قلت ما بدي جدد انا، بس بعدين اقتنعت فيه بصراحة. okay هون هذا الشريط ما بدي اياه، خلينا نشيلها هيك بالهي. شو رايكم؟ بلا الشريط رح اخبيه. بدي اخذ معي هون بس شو اسمه، وين الشنطة الصغيرة تبعت الميك اب؟ بس انا بسم الله السماء ان الله واسم الله. على فكرة حاط له cover وخايفة اني اشيله. شوفوا ال cover تبعه كتير حلو، حبيته كتير. بس رح اخذ معي قلم حمرا، مو تبع الحواجب، بدي اخذ قلم حمرا معي. وين هاد؟ شفتوا ميرو؟ قلت لها هلا انا ما رح اخذك معي على الصالون لتاخر الوقت، عرفتوا؟ قلت لها انه نحن متفقنا انه بعمل لك اظافيرك بس لما بيكون في عطلة، ما فيني اخذك ماما للساعة 4:30، واذا اخذتها قبل الساعة 8 يعني اقل شيء اذا رجعت على البيت، عرفتوا؟ فما خرج. قالت لي okay، قلت لها okay، كانه عم بتسايرني، عرفتوا؟ قلت لها يا ماما حبيبي والله ما فيني اخذك، خلص. okay نحط من هاد هيك على الايدين شوي. رح اعمل شو اسمه ضفير ايدي اجري. okay بس محتارة، قلت لكم باللون لسه ما قررت.